يخلوني لا. السلام عليكم الشبيبة، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اليوم اتصل بنا اخونا محمد صعنون، الله يجازيه كل خير والله يبارك له في ماله. اليوم خونا صعنون حتى هو بيكسر الاسعار في المجال تاعو، انا وهو مجال بيع الكباش وبيع اللحوم. وراكم تشوفوا خونا صعنون ما شاء الله، الخير هذا اليوم لليوم دخل للشبيبه. اليوم الشبيبة قال لكم خونا صعنون احسن ثمن في ولاية تمنراست كل. اللي بغى كبش هنا شحال؟ قول لي شحال؟ قول لي شحال؟ 33. 33 وروح دي 33 معلوف، نص علف زين مشحم ملحم، يفوت لك الشهر الفضيل. واللي عنده عقيقة واللي عنده وفاة يعني واللي عنده حاجة، مرحبا. الأخ صعنون راهو غني عن التعريف، وإنسان الله يبارك فيه، وإنسان شبعان ما شاء الله عليه، وإنسان والله لا يساعد القليل وبه اللحم القليل والزوالي. اليوم دخلت ليه رسالة جديدة، راكم تشوفوا فيها ما شاء الله، راكم تشوفوا ما شاء الله، ها راكم تشوفوا. كلمني قال لي الاخ مالك اروح دير اعلان للمتابعين تاعك، راهي دخلت الغنم الجديدة ولا 33، 3 ملايين و300، 3 ملايين و300، 3 ملايين و300. هاد الغنم ما شاء الله راكم تشوفوا فيها معلوفه معلفه زينة ونقيه وامورها مريقله ومشحمه، راكم تشوفوا فيها ما شاء الله، ها راكم تشوفوا فيها ما شاء الله، ها ما شاء الله. وبالنسبة للاخوة اللي عندي في الصفحة من عين صالح، من الغر، من السهلة، من أدرار، من جانت، بغيتوا شي دوك نخلو لكم الرقم تاع خونا صابون صعنون. خونا صعنون شحال الرقم؟ 06. 06. 62. 62. 75. 75. 92. 92. 42. 42. اي واحد من الاخوة والمتابعين بغى كبش يتصل بهذه الارقام، بغى عقيقة يتصل بهذه الارقام. راهم مروضين ومعلوفين ويعرفوا الماكلة، يعرفوا كل شيء. très bien، يعني ما كاينش الدار ما يخاف منها. ما عندهمش مشكل والو. حتى هما ما شاء الله عليهم نضاف ومريقلين وسمان ما شاء الله يا ودي، ما شاء باقيين الله. الشوكة وكل شيء. وتحياتنا واحتراماتنا، انا الاول لكم مالك normal كيما العادة. وخيرت.